والله صراحة يعني اخ مهدي ربي يرحمه برحمته الواسعة، يعني كان رجل معروف يعني في كره القدم، رجل يعني c'était un homme vraiment يعني très sérieux، professionnel. On a connu le professionnalisme. مهدي رجل يعني لما يتقن حاجة يعمل، يعني رجل يعني ما في امر تاع خدمة، je ne pense pas بلي كاين واحد تكون عنده un sérieux تاع مهدي. Il a été tout le temps très sérieux، c'est un gars يعني vraiment fort في امر الخدمة، لا يعني الدرجة يعني لا يبالغ. يعني كنا نفتخروا به وحنا كنا شباب، والله نسيو نعاندوه في امر هذا. Il était un bon exemple، يعني un très bon exemple. 12 مع رفيقه في الوسط زيتو، زيتو جيكو، تدخل تربح موفق مع الدفاع. اي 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 ليه حسن الحظ ترباح التجربة نتاعو والحنكه الخطيرة، وتربح تربح مرة ثانية وخارجه، رائع تربح ممتاز. الثلاثة هم علاء نبيل داخل، يلا علاء، ياي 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 ياي، برافو يا علاء، برافو يا سرباح. Pour le centre et Sabah. المخالفة تتنفذ ناحية المرمى سرباح. الوسط طبيب سدد اللاعب سدد. خطيرة لصالح الفريق اليوفنتوس. ولكن روعة وشجاعة كبيرة ورجولة. كعبي وخطة باهية من علي الكعبي والشدة نتاع السرباح. في اللقطة روبسون وسرباح كان. Poitiers avec la frappe de Schirrer et Selbach sur la trajectoire. الإمام خطوة جميلة. والدفاع في الأخير لكن فينيولا وسرباح. In seguito al calcio d'angolo c'è questo bel tiro al volo di Bomba. الحارس بتاع الفريق الوطني سرباح مهدي. بسم الله ترجع الوسط.